مساء الخير. لكل بياع بقول له كلمة واحدة: ما تخسرش الزبون بتاعك، عشان الزبون قدامه 1000 محل ومحل غيرك، وانت قدامك زبون 1000 زبون. بس لو قعدت تخسر كل يوم زبون، في النهاية هبقى ايه؟ زيرو. تمام؟ البياع الشاطر الحكيم اللي هو بيحافظ على الزبون بتاعه. النهارده عنده زبون، بكره هيبقى عنده 2، بعده يبقى 3، بعده 5. البياع الخايب هيبقى للاسف هيطفش كل الزباين بتاعته عشان حاجه هايفه، مش اكتر. مش مش هيحافظ على الزباين عشان حاجه هايفه. بياع عنده نفس المنتج بس للاسف ما عندوش فكه، فمشى الزبون بتاعه. تمام؟ الزبون بتاعه عمل ايه؟ اشترى المنتج ده من محل تاني. الحياة مش بتقف على حد، خد بالك. خلاص؟ في 1000 غيرك وغيرك، بس يا رب تحافظ على الزبائن بتاعتك. النهارده انت خسرت زبون، بكره هتخسرهم كلهم. شاطر